بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو سنخبركم في أي يوم وأي تاريخ باللغة الإنجليزية سيتم الاحتفال بشاب إيبارات 2025 في دولة الإمارات العربية المتحدة، لأن مركز الفلك الدولي في الإمارات أعلن عن الموعد النهائي لشهر شعبان 2025 بعد رؤية هلال شهر شعبان 1446 هجرية. قبل أن أخبركم بالتاريخ النهائي لشهر شبان بارات، دعوني أخبركم أن ليلة شبان بارات لها أهمية كبيرة في حياة المسلمين، لأنه في هذه الليلة يتم تحديد مصير الشخص للعام المقبل، ولذلك يبكي كل مسلم في هذه الليلة إلى الله تعالى ويطلب المغفرة لذنوبه ويدعو الله تعالى بالرحمة والمغفرة. حسناً، أيها المشاهدون، دعونا الآن نخبركم في أي يوم وباللغة الإنجليزية تكون الليلة المهمة لشهر شتنبر في دولة الإمارات العربية المتحدة في عام 2025. أيها المشاهدون، ليلة شبرا هي الليلة بين الخميس 13 من فبراير والجمعة 14 من فبراير عام 2025. لذلك أيها المشاهدون، إذا كنتم تريدون الحصول على المزيد من هذه التحديثات في وقتها، فاشتركوا في قناتنا واضغطوا على أيقونة الجرس حتى تصلكم إشعارات بالفيديوهات بشكل منتظم في وقتها، وحتى ذلك الحين ستصلكم إشعارات بالفيديوهات الجديدة. حفظكم الله.